أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى. ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد. يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني مالية. الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون. ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. صدق الله العظيم.